شباب السلام عليكم. طبعا اريد اصحاب الخبرة. باعوا هذا معوق، بس رجل وحدة باقيها. باعوا هذا اليف، باعوا له. طبعا هسه باعوا النثية عندي بالمحمية بيضت، باعوا لها بيضت. ايش سويت؟ كل ما تبيض يتكسرن البيضات، كل ما تبيض القى البيضات يعني اسبوع ويتكسرن. ايش سويت انا هالمرة؟ عزلت الفحل عن النثية، يعني خليتها بالمحمية بوحدها بيضة. شو تقولون، صحيحة لو مو صحيحة؟ اصحاب الخبرة يعني شو تقولون انتم؟ مو الفحل يكسر البيضات؟ بس خليت النثية بوحدها بيضة 3 بيضات وبالمحمية، لان هاي ثالث مرة تبيض ويتكسرت، يبيض كسر. شو سويت هسه انا؟ اليوم عزلت الفحل، بس اقول خاف النثية ما تقف شلون ويم الله. بس اريد تعليقاتكم، يعني هل صحيح هذا لو غلط؟ هذاك هو، هذا مو هذا، ذاك هو، هذاك هذا. بقيت النثية بالمحمية بوحدها، خليته ويا هذا الفحل. طبعا هذا الفحل كلش حلو، تقريده يخبل، بس هذا معوق شباب، تكرج سبحان الله من الولادة ترى هذا. وعلى شلون اليف، شوفوا شوفوا سوا. دائما يطق جناح هو. يلا تحياتي لكم حبايب.